يا حلاوتك يا جمالك، خليت لي الحلوين ايه النهارده بقى؟ هنعمل من كيلو اجنحة. بصوا العظمة دي كلها، بصوا حاجة كده فاخر من الآخر. سلام عليكم، ازيكم حبايبي يا غاليين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جوعنا كده بالليل، وكان عندي كيلو أجنحة وشوية بطاطس وشوية بصل وفلفل. تعالوا اقول لكم في الكبة في ايه الأول. في بصلاية وجزراية وفلفل وتوم وملح وفلفل وبهارات فراخ ورق لوري وحبهان. غسلت طبعا الأجنحة بتاعتي كويس جدا بليمون وخل وغسلتها بدقيق وخليتها زي الفل وصفيتها خالص من المية بتاعتها. بعد كده عملت لها الخلطة، واللي متابعني عارف الخلطة بتاعتنا. بس هنا في زيادة جزر وتوم. تمام. وبعد كده قطعت بقى بصلايه صغنطاطه كده وقرن فلفل اخضر ونص وربع قرن فلفل حامي. حطيت عليهم، حيقتهم بملح وفلفل. وحطيت لهم كمان من الخلطه اللي احنا عملناها في الكبه. عايزه اقول لكم يا بنات طعمها يجنن بجد. وكان فايض عندي شويه اكل كده هوريه لكم دلوقتي. خلاص دعكت بقى البصل كويس بالفلفل كده بايدك، بقى دعكي بايدك، وبعد كده تقومي نازله على طول بالبطاطس بتاعتك وتدعكي كله. بعد كده تنزلي بالاجنحه، وبعد كده شويه زيت بس صغيرين على الوش. عايزه اقول لكم ان هي طعمها خطير يجنن. انا هحطها على البوتاجاز شويه، وبعد كده هدخلها الفرن. بصوا بقى، كان عندي رز محشي، حشيت فلفل حامي وفلفل، ومش عايزه اقول لكم كان طعمه جميل قد ايه. وكان عندي كمان فايض كرنب من امبارح، وفي حته فرخه فايضه برده من امبارح. فطلعت كله بقى وسخنت وعملت وليمه بصراحه. كل ده يا جماعه الساعه 3 الفجر، جريمه. جريمة بمعنى الكلمة. شايفين الأجنحة تحفة، والبطاطس تحفتين، والكرنب والمعسل عسل كده. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش بقى تدعميني بلايك وتشيروا الفيديو لأصحابكم وحبايبكم. بجد صينية فاخر من الآخر. لو جربتيها مش هتبطلي أبدا أبدا تعمليها. بحبكم جدا جدا. باي باي.